مرحبا بكم معنا متابعاتنا. في الفيديو تاع اليوم راح نوري لكم كيفاش تخيروا كوكوطه. على بالي بزاف منكم اللي كيجوا يشرو كوكوطه ما يعرفوش، ما تفرقش بين كل كوكوطه وكوكوطه، واش هو الفرق وكاع. اليوم كامل راح نوري لكم. انتم برك ما تنساوش تخلوا لنا j'aime، ما تنساوش تخلوا لنا commentaire وديروا متابعه في القناة تاعنا تاع اليوتيوب جابر ماركت. اذا راح نبدا لكم هنايا بهذا الموديل الاول. الموديل الاول هذا من ماركت الزي. ماركت الزي هذا يجي فيه ensemble، يجي فيه هنايا هذه تاع 7 لتر وهذه تاع 4 لتر. هذه شكون مناسبة؟ هذه par exemple وحده عروسه تكون عندها دار جديدة، par exemple اللي ما عندهاش كوكوطه وتسحق طاجين، تسحق نصحها تستعمل هذا. اللي ما عندهاش في الدار كاع شو خصها حاجة هكا تسمى هنا هذا، parce que كيما راكم تشوفوا يجي فيه هنا كوكوطه، هنا يجي فيها تاع 7 لتر وتاع 4 لتر. والحاجة مليحة فيها c'est que هنا يجي فيها البلاع تاع الزاج والبلاع تاع الكوكوطه. هذا البلاع تاع الكوكوطه يجي هنا والبلاع تاع الزاج يجي هنا، تسمى غادي تربحي زوج تاع الطاجين في الزوج تاع كوكوطه. en plus هذه هنا صنع تركي ونزيد نوري لكم فيها. هذه هنايا مادة الصنع inox 18 sur 10 كيما راكم تشوفوا. طريقه هذه بالنسبة اللي خافوا تاع تحل كوكوطه تبلعها وكاع ساهله، غادي هنا برك تكليكي هكا غادي تحليها. شوفوا هنا غادي نوري لكم باش تحليها. عندكم هاد la flèche هنايا غادي ديري هكا وتحلي، sinon هنا تكليكي برك تحلي وتبلعي سهلة مهله. وخاصة الحاجة اللي تعجبني فيها اللي ما يعرفوش كوكوطه يخافوا منها، ما تعرفش الوقت اللي لازم تخليه في الطياب وكاع. شوفوا هنا مداريكم كل حاجة الوقت اللي لازم لها، ديري ملح، ديري خضرة، ديري بطاطا، هنايا كل حاجة الوقت اللي لازم لها باش تطيب. واللي تقول لك انا ما نسحق زوج كوكوطات، راه عندي في الدار خصني غير كوكوطه وحده وكاع، حنايا في هذه ماركة الزي راهم دايرين لكم هكا كوكوطه وحدها. اللي تبغي تشري هكا غير تاع 6 لتر كيما هكا في الحجم الكبير تاع 7 لترات كيما راكم تشوفوا، هاما هذه هنا كامل راهم متوفرين. وشوفوا معايا هنايا كاين هكا هادو هنايا تاع ماركت بي بي اف، تاني هادو اللي يتميزوا بهم تاني طريقه الفتح والاغلاق. هنا غادي تدوري هكا تحلي وتبلعي ساهله. كاين هكا وكاين شوفوا هنا اليد تاعها كيفاش تجي، même la couleur هنا موف. شوفوا هنايا هكا، شوفوا هنايا هذه كيفاش تجي هكا. وكاع كيما قلت لكم كاع طريقه الفتح والاغلاق تاعهم سهلة. تما اللي يخافوا من الكوكوطه ما تعرفش تحلها تبلعها وكاع، ننصحهم بهادو هنايا تاع ماركت بي بي اف ولا تاع ماركت الزي اللي وريتهم لكم هنايا في البداية. وريت لكم هنايا هادو les modèles كليبسو. كاين هنايا هادو، كاين بزاف اللي جو عندنا يقولوا لي نبغي انا الموديل تاع بكري نحل نبلع normal كوكوطه كيما تاع بكري. راه عندنا هادو هنايا تاع ماركت سيلامبوس كيما راكم تشوفوا. هذه هنايا صنع برتغالي تاع البرتغال، حاجة مليحة qualité، وفيها الالومنيوم وفيها ال inox. راكم تشوفوا، راكم تفرقوا، هذه منها الومنيوم وفيها ال inox كيما راكم تشوفوا. فيها 8 لترات، فيها 6 لترات هنايا كيما راكم تشوفوا. هنايا هذه تاع ماركت سيلامبوس. هنايا تاع ماركت سيلامبوس هنايا راه متوفر فيهم حتى الاحجام الكبيرة الكبيرة كيما راكم تشوفوا. هذه هنا تاع الالومنيوم كبيرة ترفد حتى 15 لتر، يعني اللي خصهم حاجة كبيرة، اللي خصهم هكا يكون عندهم يسحقوا كيما نقولوا تاع حاجة حجم كبير، راه كاين هكا تاع 15 لتر، كاين تاع 12 لتر، كاين تاع 10 لترات، وكاين تاني فيها ال inox وفيها الالومنيوم تاني هنا كيما راكم تشوفوا. اذا متابعاتنا هنا كما راكم تشوفوا اليوم انا وريت لكم هنا الجزء الخاص بالكوكوطات، يعني سويت وريت لكم هنا les modèles اللي راهم متوفرين عندنا. واذا حبيتوا تسقسوا على حاجة ولا برك خلونا في commentaire وقولوا لنا رايكم وخبرونا واش راكم حابين تشوفوا المرة الجاية. ما تنساوش ديرونا j'aime، ما تنساوش ديرونا les j'aime، ما تنساوش ديرونا متابعه للقناة تاعنا تاع اليوتيوب جابر ماركت، ومرحبا بكم عندنا.